السلام عليكم. اذا ندوزو ليكزارسيس الثاني في لو كور دو ترافاي انرجي سينيتيك. الوغ بالنسبه اللي مازال ما شاف ليكزارسيس الاول اللي يخدموا عادي يدوز لهاد ليكزارسيس الثاني اللي هو مختلف عليه. الوغ في هاد ليكزارسيس غادي نشوفوا موفمون دو روتاسيون دان كور و موفمون دو ترانسلاسيون. الوغ بالنسبه لهاد التمرين هنايا غادي نخدموا بان سيلندر مي راه مختلفين لي زيكزارسيس. يعني قد تلقى هنايا بلاصه لي سيلندر يقد يقول لك ان ديسك، يقد يكون اون بولي ان موتور. يعني واخا كيختلف هاد لو كور هذا اللي كيدور هنايا، مي لو برينسيپ ولا ميثود باش كنخدموا التمرين راه كتبقى لا ميم. اذا نبداو التمرين. ان كور اس دو ماس ام est égal 5 kg est attaché à une corde inextensible. الوغ مهمه هاد الكلمه ديال انكستونسيبل، يعني غير قابله للتمدد. هاد لاكورد هادي فين معلق هاد الجسم. et de masse négligeable. Alors la corde est enroulée sur un cylindre de rayon R est égal 2 cm et de masse M tel que M. يعني la masse ديال هاد le cylindre est égal 4 fois la masse ديال le corps S. Le corps descend après avoir été libéré sans vitesse initiale. On négligera les frottements. Alors les frottements, les forces de frottement في هاد التمرين كامل يعني كنهملوهم. وعطاوني بأن le moment d'inertie du cylindre c'est 1/2 fois la masse du cylindre fois le rayon du cylindre au carré. عطاوني شحال غادي ناخذ لا فالور ديالها و لا ديستانس دي اللي هي AB، يعني لا ديستانس باش ننتقل هاد لو كور اس. 1. En appliquant le théorème d'énergie cinétique sur le corps S, déterminer l'expression du travail de T en fonction de M, G, D et VB. وعطاونا شنو كيقصدوا ب T. Alors c'est la tension qui exerce la corde sur le corps S. Alors في هاد l'exercice غادي ندرسو دو كور. Le corps S اللي مشدود بهاد لا كورد. alors هاد لا كورد راه دايره على هاد لو سيلندر. لو فاش كتحرك هاد لو سيلندر فاش كدور راه حتى هاد لو كور اس كيتحرك. الوغ بالنسبه لكيسيون 1 عطاونا لابليكاسيون دو تيوريم دينيرجي سينيتيك. تي او سي هي تيوريم دينيرجي سينيتيك. اذا غادي نطبقوها على هاد لو كور اس. الوغ فاش كنبغيو نطبقوا هاد لو تيوريم دينيرجي سينيتيك كنتبعوا واحد المراحل دائما. دين اولا كنحددوا لو سيستيم ايتودي. الوغ فاش كنقول لو سيستيم ايتودي يعني الجسم المدروس، يعني شكون اللي غادي ندرس في هذه المرحله. الوغ هنا غادي ندرس هاد لو كور اس. من بعد كنشوفوا لي فورس، يعني المرحله الثانيه ان كندوزو نشوفوا كيل سون لي فورس ابليكي سور لو كور اس، يعني كنديروا لو بيلون دي فورس. الوغ هاد لو كور اس اي سومي ا دو فورس. كاين لو بوا دو كور اس. الوغ من الاحسن اننا نمثلو هاد لي فورس. الوغ هذا سي لو بوا دو كور اس وعندنا لا طونسيون دو لا كورد. يعني فاش كنقولوا لا طونسيون دو لا كورد يعني هاد لا فورس ابليكي بار لا كورد سور هاد لو كور اس. الوغ كنمثلوها بطبيعه الحال غادي يكون لو سونس ديالها فيغ لو هو، لان هي راه جاره الجسم الفوق. كل ما كانت هاد لا كورد راه الجسم غادي يطيح لتحت. الوغ كاين لا طونسيون دو لا كورد واللي رمزنا ليها بتي. من بعد عاد كنجيو كنطبقوا هاد لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. الوغ شنو كتقولنا لو تيوريم دينيرجي سينيتيك؟ بان لا فارياسيون d'énergie cinétique entre deux positions ou là entre deux instants est égale à la somme des travaux des forces extérieures appliquées sur le système étudié, alors sur le corps S. Alors هنايا هاد la variation de l'énergie cinétique c'est 1/2. حنا غادي ناخدوها entre les deux positions A et B. Alors c'est 1/2 M VB au carré moins 1/2 M VA au carré est égal. Alors la somme des forces, les travaux les forces. Alors بالنسبة les forces عندي deux forces. Alors c'est le travail de P من A le B plus le travail de T من A le B. Alors بالنسبة ل VA. Alors VA est égal 0. علاش؟ لأن قالوا لنا était libéré sans vitesse initiale. Alors يعني VA est égal 0. Alors إلا كانت VA est égal 0 يعني l'énergie cinétique في هذا البوان est égal 0. Alors شنو غادي يبقى لي هنايا؟ c'est 1/2 M VB au carré
est égal le travail du poids. Alors بالنسبة le travail du poids c'est mg ZA moins ZB. alors هنايا لو travail de T ما غاديش نعوضوه يعني بالاكسبرسيون ديالو لان طلبوا منا اننا نحسبوا هاد لو travail اننا نعطيو الاكسبرسيون ديال هاد لو travail de T. هذا هو اللي مطلوب منا. alors c'est 1 demi mvb au carré est égal alors ZA moins ZB. alors ZA moins ZB هو هاد الارتفاع هي هاد لا ديستونس هادي اللي هي لا ديستونس AB. alors la distance AB راه رمزوا ليها هنايا ب D. alors c'est ZA moins ZB هي D. alors c'est mg D plus le travail de T. إذا حنا كنقلبوا على لو travail de T. alors le travail de T c'est 1 demi mvb au carré moins mgd. alors نتاكدوا بان هاد لي غروندور هما اللي بغاو. alors قالوا لنا en fonction de m ها هي de g de vb et de d. alors هذا هو l'expression اللي بغاو. 2 appliquons le théorème d'énergie cinétique sur le cylindre. alors هاد المره غادي نطبقوا هاد لو théorème d'énergie cinétique على هاد لو cylindre. déterminer l'expression du travail هاد T'. alors T' راه عطاونا هي la tension qui exerce la corde sur le cylindre. alors هي هادي اللي مثلناها c'est la tension qui exerce la corde sur le cylindre رمزوا ليها ب T'. en fonction de M et VB. اذا كنتبعوا نفس المراحل اللي قلت لكم قبل ما نطبقوا هاد لو théorème d'énergie cinétique. اول حاجه كنحددوا لو سيستيم étudié. alors في هاد الحاله c'est le cylindre. من بعد كنشوفوا quelles sont les forces exercées sur le cylindre. alors كاين le poids du cylindre اللي رمزت ليه ب P' لان رمزنا ديجا le poids ديال le corps S ب P. alors هنا درنا P'. كاين T' c'est la tension de la corde يعني la force exercée par la corde sur le cylindre. كاين R' c'est la réaction de l'axe de rotation. alors هاد le cylindre كيدور على هاد l'axe de rotation. alors كاينه la réaction ديال هاد l'axe. alors on applique le théorème de l'énergie cinétique sur le cylindre entre deux instants. alors هاد les deux instants يعني قصدنا بهم l'instant الاولى يعني فاش كانت لو سيلندر مثلا هنايا T0 فاش كانت لو سيلندر مازال واقفه يعني مازال ما تحركات. الوغ الا كانت لو سيلندر واقفه راه حتى لو كور لا فيتيس ديالو في هذه النقطه راه كتكون ايغال زيرو يعني حتى هو مازال واقف. الوغ فاش كتبدا تحرك لو سيلندر الوغ خدينا هاد تي 1 يعني اللحظه فاش كانت لو سيلندر اللي تحركات لو سيلندر بواحد يعني اللي دارت بواحد لونغل. الوغ الا دارت لو سيلندر راه حتى لو كور غادي يتحرك وبالتالي خدينا هاد اللحظه هي فين وصل هاد لو كور للبوين بي. اذا كنطبقوا لو théorème d'énergie cinétique sur le cylindre entre ces deux instants T0 et T1. alors دائما هي la variation d'énergie cinétique est égale la somme des travaux des forces extérieures appliquées sur le cylindre. alors بالنسبه la variation d'énergie cinétique c'est EC1 moins EC0 يعني فاش كان في اللحظه الاولى. alors بالنسبه ل EC1 alors هنا عندي موفمون دو روتاسيون بالتالي غادي نعوضها ب 1 دومي جي دلتا يعني هاد لو مومون دينيرسي ديال لو سيلندر فوا اوميغا 1 او كاري يعني اوميغا هي لا فيتيس دو سيلندر في هاد اللحظه هادي موان 1 دومي جي دلتا فوا اوميغا 0 او كاري est égal يعني la somme des travaux des forces. alors c'est le travail de P' plus le travail de R' plus le travail de T'. alors هاد le travail de T' هو على من كنقلبو. اذا نرجعوا لهاد لينيرجي سينيتيك في اللحظه الاولى. اذا قلنا اللحظه الاولى راه كانت لي سيلندر يعني واقفه وبالتالي هاد لا فيتيس اونغولير est égal 0 يعني لا فيتيس يعني لينيرجي سينيتيك في هاد اللحظه est égal 0. alors شنو غادي يبقى لي هنا c'est 1 demi g delta oméga 1 au carré est égal. وبالنسبه لو travail du poids alors هاد لو poids du cylindre راه هاد لا فورس كتقاطع مع هاد لاكس دو روتاسيون دلتا وبالتالي لو مومون ديالها est égal 0. الا كان لو مومون est égal 0 حتى لو travail de P' est égal 0.
ميم شوز بالنسبه لهاد لا فورس ار بريم. الوغ لو ترافاي ديالها اي ايغال زيرو لان هاد لي دو فورس راه كيتقاطعوا مع لاكس دو روتاسيون. الوغ شنو كيبقى لي هنايا؟ سي لو ترافاي دو تي بريم. اذا دابا بقى نحددوا هاد اوميغا 1. الوغ هذه هي المرحله المهمه من هذا التمرين. الوغ الا فهمتي هاد المرحله راه ما غاديش يبقى عندك مشكل انك تخرج هاد التمارين اللي من هاد النوع. الوغ باش نحددوا اوميغا 1 غادي ناخذوا هاد لاكورد هادي. قالوا لنا بان هاد لاكورد انكستونسيبل يعني غير قابله للامتداد ولا تمدد. الوغ ما كتجبدش هاد لاكورد هادي، وبالتالي هاد لي بوين كاملين من هاد لاكورد راه عندهم ميم فيتيس لينيير. الوغ غادي ناخذوا واحد البوين ديال هاد لاكورد هي هادي. الوغ لا فيتيس ديال هاد البوين هادي فاش كتوصل ل بي الوغ هي لا فيتيس في بي. ناخذوا بوين اخرى من هاد لاكورد اللي كدور على هاد لو سيلندر. الوغ فاش كيوصل هاد لو كور لبوين بي وكتكون عنده واحد لا فيتيس في بي، حتى هاد النقطه من لاكورد قلنا كتكون عندها ميم فيتيس في بي. الوغ حتى هاد النقطه هادي اللي خديناها كدور على هاد لو سيلندر راه في هاد اللحظه اللي كيكون هاد لو كور وصل للنقطه بي بواحد لا فيتيس في بي حتى هي كيكون عندها ميم فيتيس لينيير اللي هي في بي. الوغ بما ان هاد البوين من لاكورد راها في البيريفيري دو سيلندر، الوغ شنو العلاقه ما بين هاد لا فيتيس انغولير دو سيلندر اي في بي؟ الوغ عندنا في بي est égal r fois اوميغا 1. ومن هنا غادي نجبد شنو هي اوميغا 1. الوغ اوميغا 1 est égal vb divisé par r. الوغ عقلوا على هاد المرحله مزيان. الوغ هنا منين جبنا هادشي؟ بان هاد لو كور انكستونسيبل وهاد لي بوين كاملين ديال هاد لو كور فيما خديت شي بوين راه عندها ميم فيتيس لينيير. اذا هنا كيبقى لي نعوض. الوغ غادي نلقى ان دومي جي دلتا. الوغ جي دلتا سي ان دومي fois la masse du cylindre fois le rayon du cylindre fois oméga 1. Alors oméga 1 c'est VB au carré divisé par R au carré est égal le travail de T'. إذا نبدا هنايا بلو travail de T' هو اللي كنقلبوا عليه. Alors on simplifie par R au carré. Alors شنو غادي تبقى لنا؟ c'est 1 sur 4 M fois VB au carré. Alors هما قالوا لنا en fonction de M et VB. Deuxième question 3, montrer que l'expression de la vitesse acquise par le corps S est يعني عطاونا اننا نلقاو بان لا فيتيس VB كتكتب على هذا الشكل. باش نجاوب على هاد لا كيسيون عطاوني واحد المعلومه مهمه بان لو travail de T plus le travail de T' est égal 0. الوغ هاد المعلومه واخا ما يعطيوها ليش راه خاصني نعرفها. اذا ساهل باش نبينها. عندي هاد تي هي لا فورس اكزيرسي بار لا كورد سور هاد لو كور اس و تي بريم لا فورس اكزيرسي بار لا كورد سور لو سيلندر. الوغ عندي هاد لا كورد انكستونسيبل يعني غادي نطبق ميم انتونسيتي، يعني هاد لانتونسيتي دو لا فورس تي تيغال لانتونسيتي دو لا فورس تي بريم. الوغ كنكتبوا بان تي الوغ هنايا تي اي تيغال تي بريم. الوغ تي موان تي بريم est égal 0. alors هنايا راه ما كنخدمش بلا فورس l'intensité de la force. alors الا ضربنا كلشي في AB alors c'est T fois AB moins T prime fois AB est égal 0. alors عندي انا لو travail الا بغيت نحسب لو travail de T c'est T fois AB. ولا ندير هاد المره بما ان تي في هاد لو سونس و اب في هاد لو سونس سي موان تي فوا اب. ميم شوز بالنسبه لو طرافاي دو تي بريم. الوغ تي بريم غادا مع لو سونس ديال لو ديبلاسمون اب الوغ سي تي بريم فوا اب. الوغ غادي نعوضو هاد تي فوا اب. الوغ تي فوا اب سي موان لو طرافاي دو تي. بنس نديرو هنايا الموا و تي بريم فوا اب هو لو طرافاي دو تي بريم. الوغ كنلقاو هاد لا ريلاسيون اللي عطاوناهم. اذا هنايا ما مطلوبش منا اننا نبينوها راه عطاوها لينا يعني غير غادي نخدموها في هاد لا كيسيون. اذا عندي ليكسبرسيون ديال لو طرافاي دو تي عندي ليكسبرسيون دو لو طرافاي دو تي بريم هما اللي شفتهم في لي دو كيسيون 1 و 2. غادي نعوض في هاد لا ريلاسيون وغادي نقلبوا على في بي. الوغ هنا هاد ام هاد لا ماس دو سيلندر عندها علاقه مع لا ماس ديال لو كور.
الوغ عطاونا بان لا ماس دو سيلندر تيغال 4 فوا لا ماس دو كور. الوغ غادي نعوض هاد لا ماس هادي ب 4 فوا لا ماس دو كور، غادي نختزل بهاد 4. الوغ غادي نحاول نقلب على هاد في بي. الوغ غادي تعطيني سي 3 sur 2 mvb au carré moins mgd est égal 0. Alors غادي نختزلو ب m وغادي نلقاو vb au carré est égal, alors vb au carré est égal 2 sur 3 gd. alors حنا كنقلبو على vb. alors vb c'est racine carrée de 2 sur 3 g fois d. 4. Sachant que la tension de la corde reste constante au cours du mouvement, déterminez son intensité T. Alors, باش نحسبوا l'intensité de la force, عندي le travail de la force, لقينا l'expression ديالو في question 1. Alors, هنايا هاد le travail de T, ديال هاد la force, est égal c'est T fois la distance AB fois cosinus entre les deux vecteurs T et AB. Alors, بالنسبة les deux vecteurs راهم parallèles de sens opposé. وبالتالي كوسينوس الفا لونغل بيناتهم سي 180. الوغ كوسينوس 180 سي موان 1. وبالتالي باش كنعوض لو طرافاي بموان تي فوا ا بي. الوغ هاد ا بي هي دي كنعوضها. عندي هنايا في بي لقينا ليكسبرسيون ديالها في كيسيون 3. الوغ عندي في بي او كاري. الوغ غادي نعوضها ب 2 sur 3 جي فوا دي. كنحاولوا نقلبوا على هاد لانتونسيتي دو لا فورس تي. Alors, on va dire T est égal 2 sur 3 m fois g. Alors, pour l'application numérique, on dit m est égal 5 kg. بالنسبة ل g عطاوها c'est 9,81 newton. Alors, كنعوضو كنلقاو T est égal 32,7 newton. إذن في هاد النوع ديال التمارين شنو اللي خاصك تعرف؟ لا فيتيس، يعني العلاقه اللي كتجمع ما بين لا فيتيس ديال هاد لو كور ولا فيتيس ديال بوين دو سيلندر، يعني راه عندهم ميم فيتيس. خصك كذلك تعرف يعني بالنسبه لدوطخ زيكزارسيس كيكون عاطينك تحسب مثلا هاد لونغل تيتا باش دارت هاد البوين اللي كتنتمي لهاد السيلندر. الوغ بالنسبه لهاد لارك، يعني فاش كدور هاد السيلندر واحد البوين فاش كتقطع واحد المسافه، يعني واحد لاك واحد القوس، الوغ هاد القوس هذا الطول ديالو راه هو المسافه اللي قطعها هاد الجسم. وبالتالي شنو غادي يكون هاد لارك يعني اس شنو هي ار فوا تيتا. الوغ هاد ار فوا تيتا ايت ايغال هاد لا ديستونس هاد لا ديستونس دي. اذا هادو مسائل خصكم تعرفوهم باش تقدروا تجاوبوا على هاد النوع من التمارين.